السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 29 بالنسبه للكالوريميتري. يمكن هو التمرين رقم 4 اللي كنخدموه بالنسبه للكالوريميتري. التمرين هذا قال لك ان كالوريميتري كالوريفيجي كونتيان ان ماس دو. عندنا واحد الكالوريميتري فيه واحد لو الماء. هنا دابا نحطوه بلاش ما نرسمو راه ولفنا حنا الرسم الحصه السابقه. المهم عندنا الماء اللي لا ماس ديالو ام 1 والتمبيراتور ديالو تيتا 1، وعندنا دو كاباسيتي كالوريفيك سي 1. عنده واحد كاباسيتي كالوريفيك راه باينه ماسيك سي 1 على تمبيراتور تيتا 1، وعنده واحد تمبيراتور تيتا 1. اون يا بلونجي ان مورسو دو فير. عندنا الحديد صافي، عندنا الفير اللي لا ماس ديالو ام 2، كاباسيتي كالوريفيك ديالو سي 2، وعنده واحد تمبيراتور تيتا. قال لك لا لو كالوريميتري دو كاباسيتي كالوريفيك نيغليجابل. هاد الكالوريميتري دابا عنده واحد الكاباسيتي كالوريفيك صغيره بزاف صافي، بما انها صغيره صافي نعتبروها بلي راه هي مهمله صافي. اي سواجون ريفيرمي. السؤال واحد قال لك ديتيرميني لا تمبيراتور ديكيليبر. هاد التمبيراتور ديكيليبر خدمنا عليها بزاف، تيتا اف. كاين عندنا نجبد تيتا اف كنعرفوا بلي لا سوم ديال تشكي شحال كتساوي زيرو، كونتيتي دو شالور. نبداو الكونتيتي دو شالور كل وحده فيهم. عندنا الكونتيتي دو شالور ديال تلو، شنو هي لا ماس ديال تلو في الكاباسيتي ولا في الشالور ماسيك ديالو اللي هي سي 1. هنا في دلتا تي، اي دلتا تي هي تي فينال. تي فينال هي نفسها التي هادي ديال ليكيليبر ناقص تي تيتا انيسيال. التمبيراتور ديال الحاله البدئيه راه هي تي 1، هي تيتا 1. وعندنا شنو؟ عندنا الفير داك الحديد كي ديال الفير شنو هي لا ماس الفير اللي هي ام 2 في الشالور ماسيك ديالو اللي هي سي 2 في دلتا تي. دلتا تي هي تي فينال، يعني التمبيراتور فينال اللي هي تيتا فينال موان تمبيراتور انيسيال. الفير شنو هي التمبيراتور انيسيال ديالو؟ هي تيتا 2. اذا هنايا عندنا لا سوم ديال تشكي كتساوي زيرو. كالوريميتري راه نيغليجابل، كنعتبروها كتساوي تقريبا زيرو، يعني ما عندوش عليها. يعني هنا شنو غتكون عندنا كي ديال تلو بلس كي ديال الفير اش كتساوي زيرو. وهنا غادي نعوض، يعني بالنسبه ليا هنا غتكون ام 1 فوا سي 1 عامل هنا تيتا فينال ناقص تيتا 1، هنا زائد ام 2 فوا سي 2 عامل تيتا فينال ناقص تيتا 2 شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. هنا غادي نشاف، يعني ام 1 فوا سي 1 فاش تيتا فينال، حيت انا كنقلب عليها تيتا فينال ناقص ام 2 ولا ام 1 فوا سي 1 فاش في تيتا 1، وهنا زائد داك ام 2 فوا سي 2 فوا تيتا فينال، وهنا ناقص ام 2 سي 2 فوا تيتا 2 شحال كتساوي زيرو. نخلي عي داكشي اللي فيه تيتا فينال هنا كاينه تيتا فينال، هنا كاينه تيتا فينال، عمل بها ها تيتا فينال عامل. هنا من عملتي بتيتا فينال شنو غتبقى؟ ام 1 فوا سي 1، وهنا تبقى ام 2 فوا سي 2. اش كتساوي ليا؟ داكشي اللي بقى ديال الطرف الثاني، ام 1 فوا سي 1 تيتا 1 زائد ام 2 فوا سي 2 تيتا 2. دابا نخرجو تيتا فينال شنو هي؟ ديك التمبيراتور فينال هي ام 1 فوا سي 1 تيتا 1 زائد ام 2 فوا سي 2 تيتا 2 مقسوم على اش؟ على ام 1 فوا سي 1 زائد ام 2 فوا سي. اذا هذه هي التمبيراتور فينال. دابا خصني ندير على لابليكاسيون نيميريك، خصني نعوض كل حاجه في بلاصتها. هنا هنا الا عوضت هاد التمبيراتور هادو بالدوغري سيلسيوس غتخرج هادي بالدوغري سيلسيوس، عوضتهم بالكيلفين غتخرج بالكيلفين، انا نعوضهم غير بالدوغري سيلسيوس. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نحط هاد القيم دابا. هنا ام 1 ام 2. بالنسبه لام 1 شحال عطانا؟ ام 1 عطاها لينا هي 500 غرام. وبالنسبه للسي 1 شحال عطاها لينا؟ وهنا الوحده مهمه، هنا 4187 جول في الكيلوغرام موانزه. لاحظ معايا ماشي الغرام، في الكيلوغرام موانزه في الكيلفين موانزه. وعطانا التمبيراتور اللي هي تيتا 1 شحال كتساوي التمبيراتور؟ هي 20 دوغري سلسيوس. بالنسبه ليا هنا الحديد عنده واحد الكتله ام 2 اللي هي 500 غرام،
وعنده واحد الكاباسيتي ولا الشالور ماسيك ولا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك سي 2 شحال كتساوي لينا؟ هي 460 جول فوا كيلوغرام موان 1 فوا الكيلفن موان 1. وعنده واحد التمبيراتور تيتا 2 شحال كتساوي 80 دوغري سلسيوس. مزيان. اذا دابا بالنسبه ليا هنا هاد تيتا اف اش كتساوي؟ هنا ام 1 راه نعوضوها بالغرام، ولا شوف باش يكون اختزال ام 1 حول الكيلوغرام، باش هنا تختزل حيت غضرب ام 1 انت في السي 1 باش يمشي الكيلوغرام مع الكيلوغرام. اذا هنا كي كندير نحول من الغرام الى الكيلوغرام، كنعرفوا باللي 1 كيلوغرام هو 10 أس 3 غرام. يعني شنو هو 1 غرام؟ هو 10 أس ناقص 3 كيلوغرام. يعني شنو؟ يعني هنا غادي تضرب 10 في 10 أس ناقص 3، يعني هادي تضربها في 10 أس ناقص 3. فيما تشوف ام 1 غتضرب في 10 أس ناقص 3، يعني هنا ام 1 اللي هي 500 ضرب في 10 أس ناقص 3 باش حولتها للكوليغرام، ضربها في السي 1 اللي هي 4187. هنا زائد في تيتا 1. تيتا 1 شحال هي 20 دوغري سلسيوس. تيتا 1 اللي هي 20 دوغري سلسيوس زائد شنو؟ ام 2 شحال هي ام 2؟ 500 تحول للكيلوغرام غضربها في 10 أس ناقص 3 مضروبه في السي 2 اللي هي 460 مضروبه في تيتا 2 اللي هي 80 دوغري سلسيوس. هادشي مقسوم على اش؟ على ام 1 فوا سي 1، يعني 500 في 10 أس ناقص 3 فوا سي 1 اللي هي 4187 زائد ام 2 فوا سي 2. ام 2 هي 500 نحولها للكيلوغرام في 10 أس ناقص 3 في سي 2 اللي هي 460. هنا غادي نحسب القيمه غتخرج ليا بالدوغري سلسيوس. اذا هنا آلة حاسبه 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 4187 مضروب في 20 زائد 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 460 في 80. هادشي مقسوم على اش؟ على 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 4187 زائد 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 460. القيمة هي 25.93. تيتا فينال هي 25.93 دوغري سلسيوس. تيتا فينال هي 25.93 دوغري سلسيوس. إذا هذه هي تيتا فينال بالنسبة للسؤال رقم 1. نشوفو دابا بالنسبة للسؤال الثاني اللي قال لك كالكيلي لا فارياسيون دونتروبي دو سيستيم. السيستيم شنو فيه؟ يعني السؤال الثاني الفارياسيون ديال لونتروبي ديال السيستيم. وحنا السيستيم شنو فيه؟ السيستيم عندنا فيه لو وعندنا فيه الفعل الحديد. اذا هنا دلتا اس يعني الفارياسيون ديال لونتروبي ديال السيستيم شحال تساوي ليه؟ هي الفارياسيون ديال لونتروبي ديال اش؟ ديال لو بلس الفارياسيون ديال لونتروبي ديال الفعل ديال داكشي اللي كاين في السيستيم. شنو هي الفارياسيون ديال لونتروبي ديال لو؟ هي دي ديال كيو ديال لو. شنو هي دي ديال كيو ديال لو؟ راه هي سي 1 هي ام 1 سي 1 فوا دي ديال تي، وهنا مقسوم على اش؟ على تي. هنا باش تبان لكم هانشي راه دي ديال اس هي دي ديال كيو سور تي. صافي. دي ديال كيو ديال لو شنو هي؟ هي ام 1 فوا سي 1. هنا فاش؟ في دي ديال تي عاد نديرو لانتيغرال هادشي مقسوم على تي. هنا زائد شنو؟ بالنسبه للفار راه لا ماس ديالو ام 2 وعنده الكاباسيتي سي 2 هنا مضروب فوا دي تي مقسوم على تي. اذا هنا غادي ندخلو للبلانتيغرال باش نلقاو دلتا اس ديال السيستيم. اذا بالنسبه دلتا اس فارياسيون دونتروبي بالنسبه للسيستيم اش كتساوي لي؟ ندخل بلانتيغرال يعني لانتيغرال ديال هادي زائد لانتيغرال ديال هادي. هنا ام 1 سي 1 راه كونستون لانتيغرال دي تي على تي. شنو هي تيتا انيسيال بالنسبه للو؟ راه هي تيتا 1 ياك، يعني نسميوها حنا تي 1 حتى تي فينال حتى التمبيراتور فينال حتى تي فينال. وهنا زائد ام 2 فوا سي 2 لانتيغرال ديال تي تي على تي. هنا شنو هي
التمبيراتور انيسيال بالنسبه للفيغ راه هي تيتا 2 حتى لاش حتى تيتا فينال. مزيان هنا من تيتا 1 حتى تيتا فينال. هنا يعني غتكون بالكيلفن. شوف هنا راه ضروري خصك تحول الكيلفن. علاش؟ حيت هاد دلتا اس راه بالكيلفن على الجول ولا بالجول على الكيلفن. يعني هادشي هادي راه ضروري خصك تحول الكيلفن. هاد الطومبيراتور ضروري خصك تحول الكيلفن. يعني داك لي طومبيراتور اللي عندك داك تيتا 1 و تيتا 2 خصك تحولهم للكيلفن. غتولي هنا تي 1 وهنا تي 2 لما حولتي، وهنا تي فينال يعني ليطا فينال. هنا تي 2 وهنا تي فينال. يعني بالنسبه ليا هنا دلتا اس او كور ديال السيستم هي ام 1 فوا سي 1. هنا شنو هو الانتيغرال ديال تي على تي؟ هو الالين ديال تي مناش من تي 1 لتي فينال. يعني هو الالين ديال تي فينال على تي 1 وهنا زائد ام 2 سي 2. هنا الانتيغرال ديال تي على تي هو الالين ديال تي من تي فينال لتي 2. يعني هو الالين ديال تي 2 ولا تي فينال على تي 2. ودابا هاد التعويض يعني هنا دلتا اس بالنسبه للسيستم اش كتساوي ام 1 500 غتحولها لكيلوغرام في 10 أس ناقص 3 ف سي 1 شحال هي سي 1 4187 في الالين ديال تي فينال. شنو هي تي فينال؟ هي 25.93 زائد 273.15 باش تحولها لكيلفن. يعني 25.93 زائد 215 273.15 ياك. داك التحويلات اللي عندنا اللي عطيناهم في الريزومي 213.15 ولا 273.15 صافي. فهنا شنو هي تيتا فينال 100 تحول للكلفن؟ هي 299.08 مقسومه على تي 1. تي 1 شحال هي تيتا 1 تحولت هي للكلفن. تيتا 1 عندنا باللي هي 20. اذا هنا 20 زائد 273.15 قيمه هي 293.15 هادي بالكيلفن. وهنا زائد ام 2 شحال هي ام 2 هي 500 ضربها في 10 أس ناقص 3 تحول للكيلوغرام ضربها في السي 2. السي 2 هي 460. هنا في الالين ديال تي فينال هي 299.08 بالكيلفن مقسومه على تي 2. بالنسبه للتي 2 راه هي تيتا 2 زائد 273.15 يعني 80 زائد 273.15 اللي هي 353.15. هنا تي فينال هي 299.08 وهنا غادي نحسبها تخرج القيمه بالجول على الكيلفن على حاسبه. اذا بالنسبه لهنا 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب نتوما مبقاو تعاودوا الحسابات 4187 مضروب في الالين ديال 299.08 مقسوم على 293.15 هنا زائد 500 في 10 أس ناقص 3 هنا مضروب في هذيك شحال 40 لا ماشي 40 شحال هي الكاباسيتي فالوريفيك بالنسبه لك؟ كاين 460 هي 460 سي 2 هي 460 هنا في 460 في الالين ديالاش ديال 299.08 مقسوم على 353.15 القيمه هي 3.70. اذا بالنسبه لدلتا اس او كور ديال السيستم شحال هي 3.70. هذه هي لونتروبي او كور ديال السيستم هي 3.70. هاد 3.70 هادي باش بالجول على الكيلو. اذا هذه هي لونتروبي فارياسيون دونتروبي او كور ديال السيركل ولا او كور ديال هاد السيستم ماشي سيركل حيت ما خدامينش على سيركل حنا دابا. اذا بالنسبه ليا هنا ندوز للسؤال الموالي اللي هو السؤال 3. السؤال 3 شنو قال لك؟ قال لك اون روتير لو couvercle et on lisait l'ensemble se refroidir le temps jusqu'à ce que sa température devient égale à celle du milieu extérieur. يعني هاد التمبيراتور هادي غتزيد تنقص مع الوقت غتزيد تنقص حتى غتولي التمبيراتور متقاده ديال داك الكالوريمتري مع الميليو اكستيريور. هنا كانت تيتا فينال هي 25.93 غتنقص باش تولي مع الميليو اكستيريور في حاله التوازن اللي هي تما شحال 20 دوغري سلسيوس. قال لك سوبوز كونستون تبقى كونستون. قال لك كالكولي لا فارياسيون دونتروبي دلتا اس دو لونسومبل اللي هو لو بلس الفار. وقال لك كالكولي لونتروبي ايشانج اي لونتروبي كري.
وقال لك كاين لا ناتور دو لا ترانسفورماسيون جوستيفي لو ريبونس. يعني لا ناتور واش هو ترانسفورماسيون ريفرسيبل ولا انريفرسيبل. اذا بالنسبه لهاد الحاله هادي شنو وقع؟ هذاك السيستم اللي كان عندي من قبل شنو كان التيتا فينال ديالو؟ هي 25.93. من بعد يعني هاد التيتا فينال هي التيتا اللي ولات عند شنو؟ اللي ولات عند الفاعل، واللي ولات شنو؟ ولات عند يعني في الحاله النهائيه اللي ولات عند داك الحديد وعند الماء. من بعد واحد المده زمنيه عاد تنقص، تولي التيتا يعني ديال ليكيليبر يعني مع السيستم ولا مع الميليو اكستيريور هي 20 دوغري سلسيوس. يعني دابا في هذه الحاله شنو هي التمبيراتور ديال داك الفاعل في الاول؟ راه هي تيتا فينال، والتمبيراتور ديالو راه هي تيتا فينال. اذا دابا نجبدو دلتا اس. هنا السؤال 3 قال لك لونتروبي ديال السيستم. شنو قلنا لونتروبي ديال السيستم؟ راه هي لونتروبي ديال الفاعل بلس لونتروبي ديال لو. هنا نبداو حنايا غير بالدي. دي دو اس ديال السيستم شنو هي؟ هي دي دو اس ديال لو بلس دي دو اس ديال الفاعل. هادو اش كيساوي دي دو اس ديال لو؟ هي دي ديال تشكي على تي. دي ديال تشكي شنو هي؟ هي ام 1 فوا سي 1. هنا دي دو تي على تي زائد شنو؟ دي ديال اس ديال الفاعل اللي هي ام 2 سي 2 فوا دي دو تي سور تي. هنا توصل لواحد تي دو كيليبر، اعتقد واحد تي ديكيليبر اللي هي 20 دوغري سلسيوس مع الميليو اكستيريور. هنا شنو في دي تي سور تي. اذا بالنسبه لي انا ندخل بلانتيغرال. هنا دلتا اس او كور ديال السيستم اش كتساوي لينا؟ هنا ام 1 سي 1 كونستون، لانتيغرال ديالاش دي تي على تي. هنا شنو هي التيتا انيسيال؟ التيتا انيسيال راه هي ها هي، يعني التيتا انيسيال دابا راه يعني وصلات لداك التيتا فينال في الاول، ومن تيتا فينال لدابا عاد كندويو. يعني شنو ولا التيتا ديالت؟ شنو ولا التمبيراتور ديال لو؟ هي تيتا فينال. يعني هنا من تي فينال حتى الاس حتى هاد تيتا شنو سماها هو؟ سميها تيتا 1، حنا نسميوها تيتا 1. حتى داك تيتا 1 هنا نسميها تي 1 حتى نحولها لكيلفن. زائد هنا شنو؟ ام 2 سي 2 لانتيغرال دي تي على تي. شنو هي التمبيراتور ديال الفاعل؟ راه قلنا راه هي تي فينال. هنا حتى الاش حتى التي 1 اللي هي تي ديكيليبر مع الميليو اكستيريور. اذا بالنسبه لهنا دلتا اس مع السيستم اش كتساوي لي؟ لاحظ معايا هنا لانتيغرال دي تي على تي من تي فينال تي 1 لانتيغرال ديال دي تي على تي من تي فينال تي 1. يعني ممكن نعمل هنا غتولي ام 1 سي 1 زائد ام 2 سي 2 عامل شنو لانتيغرال دي تي على تي؟ هو الالين ديال تي من تي 1 تي فينال، هو الالين ديال تي 1 ناقص الالين تي فينال اللي هو الالين تي 1 على تي فينال. دابا ندير لابليكاسيون نيميريك فدلتا اس او كور ديال السيستم اش تساوي لي؟ شنو هي ام 1؟ راه هي 500 10 اس ناقص 3 باش نحولها لكيلوغرام مضروبه في سي 1. شحال بقانا السي 1 تما؟ السي 1 خصنا نقلب. السي 1 راه هي السي 1 هي 4187. هنا زائد ام 2 اللي هي 500 في 10 اس ناقص 3 فوا سي 2 اللي هي سي 2 اللي هي 460. هادشي نضرب فاش في الالان ديال تي 1. شحال هي تي 1؟ التي 1 هي بالنسبه للتمبيراتور دابا شنو ولات؟ يعني في هذه الحاله تي 1 هي تيتا 1 زائد 273.15. يعني 20 زائد 273.15. 20 زائد 273.15 اللي هي 293.15 مقسوم على اش؟ مقسوم على تي فينال. تي فينال هي اللي كانت عندي قبل، يعني 225 ولا 25.93 زائد 273.15 باش نحولها للكيلفن هي 299.08. اذا بالنسبه لدلتا اس او كور ديال السيستم شحال هي؟ غادي نحسب. عندنا 500 في 10 اس ناقص 3 مضروب في 4187 زائد 500 في 10 اس ناقص 3 500 في 10 اس ناقص 3
مضروب في 4187 زائد 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 460. هادشي كامل مضروب فاش؟ مضروب في الالان ديال 293.15 مقسوم على 299.08. شوف هادشي مزيان، راه هو هداك خرجت قيمة سالبة هي ناقص 46.53 ناقص 46.53 وهادي باش بالجول على الكيلفن. إذا هادي هي لونتروبي أو كور ديال السيستيم ديالتنا. شنو طلب منا من غير هاد لونتروبي ديال لونسومبل؟ قال كالكولي لونتروبي ايشونج و لونتروبي كريي. حنا دابا نحطو عندنا هاد لونتروبي ديال السيستيم حيت غنحتاجوها من بعد، لونتروبي ايشونج لونتروبي كريي حيت كاينه بيناتهم علاقه. ان لونتروبي ديال السيستيم كتساوي لونتروبي كريي بلس لونتروبي ايشونج. حنا دابا عندنا دلتا اس ديال لونسومبل ديال السيستيم شحال هي ناقص 46.53 جوج على كيلفن. شوف القيم العدديه انت كتحمل مسؤوليه انك تعاود دير يعني لابليكاسيون نيميريك صافي، يعني تعاود تحسب. حيت انا دابا حداها وكنحسب اعداد بزاف يقدر يمشي شي ارتياف في القياس ولا شي بلانات يخرجوا النتائج مختلفه، ولكن يعني ديمونستراسيون داكشي راه هو هذاك. اذا بالنسبه لينا هنا غادي نجيو هاد دلتا اس كريي هي دلتا اس ايريفيرسيبل، دلتا اس ايشونج اش كتساوي لينا دلتا اس ايشونج؟ نبداو بالدي دي اس ايشونج الفارياسيون ديال لونتروبي ايشونج. هادي اش كتساوي ليا؟ هادي راه هي دي ديال كي ايشونج عقل عليها علاش؟ على طومبيراتور ديال السورفاس. شنو هي الطومبيراتور د السورفاس؟ دابا حنا عندنا شنو؟ عندنا الميليو اكستيريور وعندنا الكالوريميتري، ودابا راه هما في حاله توازن عندهم نفس الطومبيراتور. يعني الطومبيراتور د السورفاس شكون؟ راه هي تيتا 2. من ولا في حاله توازن ولا يعني الكالوريميتري والميليو اكستيريور عندهم نفس الطومبيراتور، يعني السورفاس د الكالوريميتري راه عنده الطومبيراتور تي 1. يعني هذه شكون هي؟ تيتا 1. مزيان. اذا هنا غندخل بلانتيغرال. وشنو هي الدي ديال كي ايشونج؟ راه هي شحال عندي لو وعندي الفار. يعني هي الدي ديال كي ديال لو بلس الدي ديال كي ديال الفار مقسوم على تي 1. اذا بالنسبه لهنا نكتب له تي اس ومن بعد نكتب له تي 1 يعني السورفاس. يعني الدي ديال اس ايشونج شحال تساوي ليا؟ شنو هي الدي ديال كي ديال لو؟ هي سي 1 فوا ام 1 فاش في الدي ديال تي هنا بلس شنو؟ سي 2 تي سي 2 فوا ام 2 فوا دي ديال تي مقسومه هنا على تي. اذا بالنسبه لي هنا دي تي يعني هنا تكون ام 1 ولا ام 1 سي 1 زائد ام 2 سي 2 مقسوم هنا علاش؟ على تي 1 فاش فوا دي دو تي. غندخل بالانتيغرال يعني دلتا اس فارياسيون ديال لونتروبي ايشونج اش كتساوي؟ راه هي لانتيغرال. ندخل بالانتيغرال يعني هنا تكون M1 C1 زائد M2 C2 مقسوم على اش؟ على T1. والانتيغرال دي تي راه هي تي. اذا هنا تي من اش؟ حنا دابا راه من تيتا فينال حتى تيتا 1، يعني من تي فينال حتى تي 1. يعني هنا دلتا اس ايشونج شحال تساوي ليا؟ بالنسبه لام 1 شحال هي 500 هنا في 10 اس ناقص 3 مضروبه في السي 1. بالنسبه للسي 1 شحال هي السي 1؟ السي 1 هي 4000 ياك و187 4187 هنا زائد ام 2 اللي هي 500 في 10 اس ناقص 3 مضروبه في السي 2 اللي هي 460. هادشي كامل مقسوم على تي 1. تي 1 شنو هو 20 زائد 273.15 20 زائد 273.15 القيمه شحال هي 293.15 هنا على 293.15. هنا مضروب فاش؟ هنا تكون تي 1 ناقص تي فينال. تي 1 ها هي 293.15 ناقص تي 1 اولا ناقص تي فينال. شنو هي تي فينال؟ هي 25.93 25.93
ناقص ولا زائد 200 نحولها للكلفن، زائد 273.15. القيمة شحال هي؟ 299.8. 299.08. إذا غنحسبو القيمة ديال لونتروبي إيشونج. هنا لونتروبي إيشونج شحال كتساوي لينا؟ شفت آلة حاسبة وتبدا تحسب. المهم عاود الحساب نتا، راه ممكن نعاود في شي لعبة. 500 هنا في 10 أس ناقص 3 مضروب في 4187 زائد 500 في 10 أس ناقص 3 مضروب في 460. هادشي مقسوم على اش؟ على 293.15. وهنا مضروب فاش؟ في 293.15 ناقص 299.08، فهي ناقص 47.00. هي ناقص 47 جول على الكيلفن. اذا هذه هي دلتا اس ايشونج. هو شنو قال لي تما؟ قال لك غتجبد دلتا اس يعني ديال لونسومبل، من بعد غتجبد لونتروبي ايشونج ياك، ومن بعد غادي تسميها اي اس ايشونج. هو سماها تما اي اس ايشونج و اس كري، يعني اس ايشونج حتى هنا بقات تسميها اي اس ايشونج. شوف هي التسميه اللي عطاك هو، يعني اس ايشونج هي ناقص 47 جول على الكيلفن. هو شنو طلب مني تما؟ قال لك اي لونتروبي كري. نجبدو لونتروبي كري، هي العلاقه عندنا دلتا اس ديال السيستم كتساوي لينا لونتروبي كري بلس لونتروبي ايشونج. اذا من هنا شنو هي لونتروبي كري؟ راه هي دلتا اس ناقص لونتروبي ايشونج ياك. يعني هنا لونتروبي كري اش كتساوي؟ دلتا اس. شحال هي دلتا اس؟ ها هي ناقص 49.53 ناقص لونتروبي كري. لونتروبي كري ولا ناقص لونتروبي ايشونج. لونتروبي ايشونج هي ناقص 47 ناقص 47 زائد 47. القيمه العدديه شحال؟ 47 ناقص 46.53 هي 0.47. 0.47 جول على الكيلفن. هذه شنو هي؟ هذه هي لونتروبي كري. تما راه قال لك واحد الاستنتاج، هذا راه سؤال سيادي ديال الاستنتاج. قال لك كيل لا ناتور دو لا ترانسفورماسيون وجوستيفي فوتر ريبونس. فوقاش كيكون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل؟ الا كانت اس كريي اللي هي اس ايريفيرسيبل كتساوي زيرو. الا سويت هذه زيرو كنقول بلي هو ريفيرسيبل. الا كانت هذه اكبر قطعه من زيرو راه ايريفيرسيبل. اذا هنا اس كري كتساوي ليا 0.4 ولا 0.47 جول على الكيلفن. هذه اكبر قطعه من زيرو، يعني الترانسفورماسيون كي داير راه ايريفيرسيبل. صافي، الترانسفورماسيون راه ايريفيرسيبل. اذا كنكونوا سالينا التمرين هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للثيرمو ديناميك.